اهلا وسهلا استاذ، تفضل. اهلا وسهلا، اهلا وميت سهلا، الله يسلمك، تفضل كيف فيني ساعدك؟ بدي تاهو 2018 وفوق. والله تاهو حاليا مو موجود عندي، تاخذ المرسيدس من عندي الاكمل وصف، شوف لي اللون كمان. يعني تاهو ما موجود؟ تاهو والله بدي اعتذر منك. طيب. عاملين عليه عرض؟ والله عندي شغل. خلينا نشوفه. ماشي، نعمل جولة. شكرا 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 كثير. اهلا وسهلا استاذ، شرفتنا، اهلا وسهلا فيك. الاستاذ شو كان طلبه؟ بده تاهو. تاهو ما لقينا له تاهو، ما هيك؟ لا والله للاسف. الاستاذ حضرته businessman، طول ما ببحث على سيارة تاهو ما ببحث على سيارة نقل أراضية. صح تماما. اكيد بدك سيارة انت فخمة هيبة، تفوت على الحارة الكل يضرب لك تحية. تماما. الكل يحسب لك حساب. تمام، مريحة للعائلة كمان. مريحة طبعا، سيارة نقل مريحة للعائلة، في حالتكم تطلعوا سيرانة، في حالتكم تطلعوا على الصحراء. 8 سلندر، انا بدي اعطيك شيء اوفر من 8 سلندر، بدي اعطيك شيء اقتصادي بالمواصفات اللي عم تطلبها حضرتك. ممتاز. اكيد شخصية مهمة بالمجتمع. ممتاز. بدك ممتاز. تفوت على الحارة، السيارات يمين ويسار تبعك. فهمتني، انت فهمتني. خلص طلبك عندي. خليني اياك. محلولة امورك. خلص انا لبستك العباية، انت شوف ايش المناسب، انا جاهز. تفضل تفضل تفضل. تفضل. شرفتنا استاذ. شكرا شكرا. المعاملة السيارة كلها حديد والكل بحسب لها حساب، وطبعا سيارة عائلية، بكره سيراني كذا مع العائلة. خلي لي اياك استاذي، شكرا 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 كثير لك، بتشكرك بهالمعامله. خلينا اياك، خلينا اياك. اعطيها اعطيها اعطيها. حط هالمعلومه واحفرها بذهنك، الناس ما بتشتري اشياء، بتشتري مشاعر وحلول. لا تبيعهم بس حديد، بيعهم القيمة اللي ورا الحديد، مو بس شطارة لسان، البيع ذكاء ووجدان.